السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصات؟ من احوالكم تكون بخير وعلى خير. في هذا الفيديو كيف ما وعدتكم قلت لكم مني نكمل 10 دولار ومني يوصلني ان شاء الله لونفلوب ديال الادسنس. غادي نصور معكم فيديو اللي غنقول لكم المراحل اللي دزت منها وكيفاش حتى وصلني هذا الكود. واخا شويه القضيه كتكون صعيبه ولكن الحمد لله وصلني، ما كاملاش الشهر وصلني. انا نقول لكم شنو وقع معايا وكيفاش حتى جبت هذا الكود ديال الادسنس. واخا هو ماشي هو اللي جاني ولكن انا اللي مشيت جبته. كيف قلت لكم بعد ما كملت 10 دولار اللي كملتها يعني تقريبا في شي شهر هذا كملت 10 دولار. بعد ما كملتها صيفطوا ليا في الايميل اللي حل به الكونت ديال ادسنس، صيفطوا لي فيه واحد الرساله اللي قالوا لي فيه انك راكي يعني حققتي 10 دولار وخاصك دابا ديري يعني اثبات الهويه ديالك. واخا انا ديجا دايره اثبات الهويه ديالي انني مدخله المعلومات ديالي، المعلومات اللي كاينه في البطاقه الوطنيه، الا كنت مبدله العنوان ديال السكن ديالي، بدلت لادغيس ديال الدار اللي ساكنه انا فيها، ولكن البطاقه الوطنيه ديالي بقات فيها لادريس ديال يعني لادريس القديمه فين كنت ساكنه مع دارنا. كيف قلت لكم دخلت هذوك المعلومات كاملين ودخلت حتى لادريس القديمه. هادشي قبل ما ندير 10 دولار. من بعد ما كملت 10 دولار قالوا لي انك خاصك ضروري تصيفط لنا البطاقه اولا الهويه ديالك، تصيفطيها لنا مسكانيه هما باش يشوفوا هذيك لادغيس واللي هي غادي يصيفطوا لك عليها هاد لونفلوب ديال ادسنس. اش غادي نقول لكم؟ يعني بما انني ما بقيت ساكنه في هذيك البلاصه غادي تجيني صعيبه انه الا مشات ليا لونفلوب ديال ادسنس اللي تما خصني نمشي ونبقى نقلب عليها. كاينه واحد الطريقه اللي سهله واللي واخا يكون عندكم لادغيس في لاكارت ناسيونال مخالفه على لادغيس ديال السكن ديالكم، انه لونفلوب يجي عندكم لداركم اللي ساكنين فيها نتوما حاليا. ما قلت لكم بعد ما قالوا لي نصيفط الهويه ديالي او البطاقه الوطنيه ديالي مسكانيا، دخلت الحساب ديالي ديال جوجل ادسنس وعاودت حيدت هذيك لادغيس اللي كنت دايره ديال العنوان السكن ديالي فين ساكنه دابا، ودرت العنوان اللي كاين في البطاقه الوطنيه باش منين صيفط لهم العنوان اولا باش منين صيفط لهم البطاقه الوطنيه مسكانيه يكون نفس العنوان اللي كاين في الادسنس هو اللي يكون عندهم في البطاقه الوطنيه. هذا هو الشرط اللي خاصو يكون نفس العنوان. بعد ما صيفطتو لهم صيفط لهم لاكارت ناسيونال مسكانيه، انا ما ديتها سكانيتها عند سيبر، سكانيتها غير في الدار بواحد لابليكاسيون اللي درتها في التليفون اللي ساهله وكتخليك انك تسكاني اي دوكيمون عندك بلا ما تديبلاصاي للسيبر وتسكانيها. والا بغيتو هاد لابليكاسيون ولا بغيتو الاسم ديالها نقولوها لي في التعليق ديالكم ونخلي لكم الرابط ديالها. كيف قلت لكم بالنسبه لاكارت ناسيونال ملي غتبغيو تسكانيوها ضروري راهم غادي يكتبوا لكم في هذاك الايميل يعني انه خاصها تكون اولا الصوره ديال لاكارت ناسيونال باينه مزيان، ما يكونوش لي غوفلي ضاربين لكم في لاكارت ناسيونال، وانه الجوانب بربعه ديال الكارت ناسيونال خاصهم يكونوا واضحين في يعني في السكان اللي غادي تصيفطوا. ما عليناش، انا شفت هذوك يعني كاع هذوك المعلومات اللي كاينين وطبقتهم والحمد لله. بعد ما وصلت لهم لاكارت ناسيونال يعني المسكانيه انهم قبلوها ليا. الا صوتوها او الا سكانيتوها بطريقه اللي غتكون ما بيناش مزيان راهم غادي يرجعوها لكم وانهم ما غاديش يقبلوها لكم، وعندكم محاوله ديال 3 ديال المرات انكم تعاودوا تصيفطوا لهم البطاقه الوطنيه. داكشي علاش خاصكم تسكانيوها اول مره، يعني طبقوا هذوك الشروط اللي باينين لكم مزيان، عاده تاكدوا مزيان، عاده تصيفطوا لهم لاكارت ناسيونال. كيف قلت لكم بعد ما صيفطتها لهم تقريبا الغد ليه جاوبوني في ايميل، في الايميل اللي حله في جوجل ادسنس قالوا لي انه ليدونتيتي ديالك او البطاقه الوطنيه او المعلومات اللي كاينين عندك في البطاقه الوطنيه راهم صحاحين وانها يعني فاليدي، ان هذيك السكان اللي صيفطتي انه فاليدي.
وفي هذه المرحله هي اللي يعني خاصكم تردوا البال. الا كانت عندكم البطاقه الوطنيه ديال السكن اللي نتوما فيه يعني نفس لادغيس ماشي مشكل. اما الا كنتو بحالي عندكم لا كارت ناسيونال ماشي هي العنوان اللي كاين في لاكارت ناسيونال ماشي هو اللي ساكنين نتوما فيه، غادي تدخلوا دغيا غير يصيفطوا لكم هذاك الايميل بان البطاقه الوطنيه ديالكم انها فاليدي. غادي تدخلوا عاوتاني لجوجل ادسنس، الحساب ديالكم جوجل ادسنس، وغادي تبدلوا هذيك لادريس وغادي ديروا لادريس فين ساكنين نتوما. فهمتوني؟ يعني بما ان صافي قبلوا لكم البطاقه الوطنيه، في هذيك الساعه خاصكم تدخلوا لجوجل ادسنس وتبدلوا العنوان السكن ديالكم وديروا السكن اللي بغيتو نتوما ان هاد لونفلوب ديال ادسنس توصلكم فيه. هذاك الشيء اللي كان انا غير وصلني انها تفاليدات، عاودت دخلت لجوجل ادسنس ودرت لادريس الاولى اللي كنت دايره ديال العنوان السكن ديالي صافي. وقالوا لي واحد يعني غادي تلقاو عندكم واحد الميساج في ادسنس غادي يقولوا لكم انه غادي تسناو تقريبا من 2 سيمانات حتى لشهر باش يوصلكم هاد لونفلوب. والا ما وصلتكمش لونفلوب في شهر كتعاودوا تطلبوا ديروا دوموند واحد اخر وكيعاودوا يصيفطوا لكم في شهر واحد اخر. عندكم الحق في 3 ديال المرات انكم تصيفطوا لهم بانه ما وصلش. انا الحمد لله بعد ما صيفطوا لي قالوا لي انه على 2 سيمانات حتى لشهر غادي يوصلك، صافي بقيت جالسه في الدار كنتسنى في اللونفلوب توصلني. ولكن المشكل اللي كان هو انه دازت 2 سيمانات وما وصلنيش لونفلوب. تقريبا كان غادي يوصلني لونفلوب في لو 11 جوان، وصلت لو 9 وباقي ما وصلنيش. صافي وديك الساعه بديت كنتخلع كنقول علاش ما وصلنيش وهذا. ومع انه كنا يعني الفاكتور ديال الحومه كنا قايلين ليه انه غادي توصلنا واحد لونفلوب ديال ادسنس وإلا وصلت يجيبها لينا، ومع ذلك ما جاب لنا حتى شي حاجه. كيف قلت لكم في 9 الشهر صيفطت للزوج ديالي قلت ليه يمشي عنده ويعاود يسولو. مني سولو كانت الصدمه، وهذه ضروري خاصكم تردوا البال. قال ليه بان هاد لي زونفلوب ديال جوجل ادسنس وديال يوتيوب بصفه عامه ما كيوصلوش عندهم في البوسطه، يعني انهم كيوصلوا في شي بلاصه وحده اخرى اللي خاص هذاك الفاكتور يمشي يديبلاصا ليها ويقلب واش كاين هاد لونفلوب ولا لا. بعد ما عيط لي الزوج ديالي قال ليه راني مشيت ولقيت بزاف ديال لي زونفلوب بحال هادو ديال جوجل ادسنس، يعني ديال البنات وديال الاولاد اللي كيبغيو كيتسناوه. بعد ما عطاه السميه ديالي قال ليه راني لقيته عاد باش جابوا لينا. ومني جيت نقلب هاد لونفلوب كيف غتشوفوا معايا الا كان كيبان لكم هنايا الكاشي انه وصلني في لو 31 5 31 في شهر 5 وصلني، يعني 2 سيمانات وصلني هاد لونفلوب. ولكن بقات ما محطوط، يعني ما جابوش ليا حتى مشيت انا وسولت وعاودت سولت عاد مشاو جابوا ليا. هذا باختصار اللي بغيت نقول لكم، انكم ما تبقاوش تسناو، يعني انكم خاصكم تمشيو نتوما عند الفاكتور وتسولوه يعني وتوقفوا على هاد لونفلوب. راه ماكسيموم 20 يوم كيبقى لكم 2 سيمانات راه كيوصل 2 سيمانات كيوصل، يعني اكثر ديال الناس 2 سيمانات كيوصلهم الا مشيتو وقلبتوا عليه. انا تقريبا 10 ايام هو واصلني وانا ما فخباريش. هذا هو كيكون بحال هكا الشكل ديالو كما كتشوفوا، ومن هنا ومن اللور كيكون فيه يعني منين جايكم ما غاديش يبان مزيان. مع انه انا ملي كنت كنعمر في المعلومات في جوجل ادسنس باش يصيفطوا ليا كتبت لهم انا هنا وخليت لهم الرقم ديال التليفون ديالي، قلت لهم الا وصلكم هاد لونفلوب في المغرب يعني الا وصل عيطوا ليا ونجي انا ناخذه. ولكن مع ذلك ما عيطوش ليا وخلاوه عندهم تما محطوط حتى مشيت وقلبت عليه. ولكن الحمد لله يعني في الدقيقه 90 يعني في لو 10 عاد وصلني، في لو 6 وصلني. وكان انا نورمالمون في لو 11 6 خاصني نعاود نصيفط دوموند واحد اخر، كون ما وصلنيش كنت غادا نصيفط دوموند واحد اخر باش يعاودوا يصيفطوا ليا.
بالنسبه للشكل ديالو من الداخل هانتوما كي كتشوفوا راه تيكون مسدود من الجوانب ديالو الاربعه منها كامل. وهنا نتوما غتشوفوا معايا هنا كيكون لو كود، وهنا كيكونوا لي زيتاب كيفاش ديروا باش تدخلوه. ما غاديش يبان لكم مقلوبين لي زيتاب اللي غادي ديروا باش تدخلوه في جوجل ادسنس. بعد ما وصلني كيف قلت لكم مشيت للحساب ديالي في جوجل ادسنس، وتما كيكون عندكم واحد الميساج كيكونوا كاتبين لكم انه على مده ديال 2 سيمانات حتى شهر غادي يوصلكم الكود، والا وصلكم خاصكم تدخلوا هذاك الرقم السري اللي فيه 6 ديال الارقام، خاصكم تدخلوه باش يتفاليد عليكم. انا غادي نخلي لكم يعني السكرين ديال الفيديو، غادي نخلي لكم باش تشوفوا الطريقه اللي دخلت بها الكود ديال ادسنس. راه سهله، كتدخلوا هذاك الكود وما خاصكمش تغلطوا فيه. عندكم محاوله ديال 3 ديال المرات، والا خطاتوا فيه غادي يوقع مشكل. يعني خاصكم تاكدوا مزيان وتكتبوا هذاك الكود وكتصيفطوه. بعد ما كتصيفطوه كيكون عندكم خاصكم تدخلوا رقم لوريب ديال لو كونط ديالكم اللي غادي تبداو تستلموا فيه الاباء. ان شاء الله غادي ندير لكم واحد الفيديو اللي يكون قصير اللي غنوري لكم الطريقه اللي غادي ندخل فيها هذاك لو كود وكيفاش حتى تصيفطوه ويتقبل لكم، حتى هي فيها مراحل واحده اخرين. انا في هذا الفيديو جيت باش نقول لكم الطريقه الا بغيتوا يعني توصلوا باللونفلوب ديال جوجل ادسنس. ضروري انكم خاصكم توقفوا عليها، والا كان عندكم العنوان مغاير على العنوان اللي عندكم في البطاقه الوطنيه راني قلت لكم كيفاش ديروا. غير تصيفطوا بطاقه الهويه ديالكم واكسبتوها لكم، غادي تدخلوا وتعاودوا تكتبوا العنوان اللي عندكم او العنوان اللي نتوما ساكنين فيه. ماشي مشكل بعد ما كتصيفطوا لهم البطاقه الوطنيه يعني ماشي مشكل تغيروا العنوان السكن اللي عندكم في الادسنس. وكيكون هذا هو اخر الفيديو. نتمنى هذا الفيديو ان شاء الله يعني تستافدوا منه، وما تنساونيش دائما باللايكات ديالكم وبالكومونتير ديالكم. وانا كنبغيكم بزاف، والسلام عليكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله.